يا جماعة راح أسأل سؤال، يلي يعرف جوابه بإذن الله له مكافأة، وهالمكافأة هي عبارة عن دعوة بظهر الغيب. فرضا عندك تليفون وهالتليفون فيه عطل، سواء كان بالكاميرا ولا بالسماعة ولا بالشبكة إلى آخره، وديته لعند مصلح التليفونات فقال لك تعال مساء، هو اشتغل فيه ساعة ساعتين ثلاثة ما كان يزبط معه، فأنت لما رحت قال لك والله يا أخي التليفون ما زبط، خذ تليفونك، فأنت أخذت التليفون وما أعطيته شيء لأنه ما زبط معه. لما رحت على البيت زبط هالتليفون، بهالحالة أبو التليفونات يطلع له ولا ما يطلع له؟ أتمنى إنه تجاوبوا، يعني يطلع له مال ولا ما يطلع له؟